Bonjour et bienvenue sur votre chaîne Bac TV Maroc. Donc aujourd'hui, on va continuer l'explication du chapitre Généralité sur les fonctions numériques concernant les élèves de tronc commun scientifique. Cinquième partie, c'est la variation d'une fonction numérique. Premièrement, sens de variation. يعني منحة تغير ديال واحد الدالة. دونك هنا حاولت نخدم لكم 4 ديال الحالات باش نميزوا بيناتهم مزيان. Donc soit f une fonction numérique définie sur un intervalle i يعني معرفة على واحد المجال i et a et b appartiennent à i يعني a و b واحد الاعداد كينتميو لهذا المجال i هذا المجال اللي فيه هاد لا فونكسيون f est définie. Si a الحالة الأولى إذا كان عندي a si a inférieur ou égal à b et fa يعني هذه الصورة نتاع a est inférieur aussi égal ou égal à fb, donc on dit que f est croissante sur i يعني f دالة f غتكون دالة تزايدية. وكتلاحظوا بأنها هي غادو يعني ما حد اللي كننتقل من موان لانفيني حتى البلوس لانفيني كتلاحظ بان الاف اللي هي الصور د الاعداد غاليه وكتزيد. دونك اف est une fonction croissante. Et si a inférieur strictement à b et fa inférieur strictement à fb, هنايا شنو الفرق ما بين هذه الحاله وهذه الحاله؟ هنا عندي لا فونكسيون اف ممكن نلقى شي اعداد اللي عندهم صور متشابهين، ممكن نلقى a inférieur à b ونلقى f de a égal à f de b. دونك في هذه الحاله كنقول f est croissante صايي مي هنايا لا فونكسيون ستريكتومون croissante يعني دائما غادي تزيد ما كتبقاش ستابل في واحد الانترفال. دونك f هنا في هذه الحاله الا كان fa strictement inférieur à fb donc f est strictement croissante sur i sur l'intervalle i. الحالة الثالثة إلا خديت جوج الأعداد نفس الشيء، جوج الأعداد مثلا a عندي inférieur à b sur هذاك الانترفال i في واحد المجال، ولكن لقيت بأن fa يعني a صغيرة من b inférieur strictement mais fa supérieur à fb. صافي في هذه الحالة دونك f est décroissante sur i لأن العدد اللي صغير الصورة ديالو كتكون أكبر من الصورة العدد اللي أكبر. دونك هنا في هذه الحالة غنقول بأن f est décroissante ممكن تكون يعني ستابل أو يعني كتستابيليزا في واحد الانترفال يعني هاد الأعداد هادو عندهم نفس الصورة ولكن اون جينيرال كنقول elle est décroissante sur i. في الحالة الرابعة إلا كان عندي a inférieur strictement à b et fa strictement supérieur à fb يعني الدالة كتبقى دايما غادية ديكرواسونت عمرها ما كتولي ستابل في واحد المجال كتبقى دايما ديكرواسونت. دونك هنا لا فونكسيون est strictement décroissante sur i. وإلا كان عندي ممكن نقول بأن f est une fonction monotone يعني تغيراتها ثابتة يعني إذا كانت في المجال كامل ديال التعريف ديالها كتبقى إما دايما كرواسونت ولا ديكرواسونت بحال في هاد الحالات هادو. دونك كنقولوا بأن f est une fonction monotone. غادي ناخذ واحد الأمثلة. المثال الأول عندي f de x égale 3x moins 4. غادي نشوفوا لي فارياسيون ديالها. أول حاجة عندي df هاد لا فونكسيون f et définie sur R معرفة في R هذه كلشي كيعرف يعني كيفاش نحددو l'ensemble de définition. إلا ما عرفتوش رجعوا لنا بروميير بارتي نتاع الدرس. دونك df عندي هي R soit ناخدو دو nombres a et b appartiennent à R كندير هنا R au carré يبقى عندي هنا جوج ديال الأعداد صافي et وما ناخد بأن a inférieur ou égal à b. وغنحاول نشوف f de a نقارنها مع f de b يعني بحال ندير التأطير ديال هذا العدد f de x عندي هي هذه. دونك إذا كانت a inférieur ou égal à b إلا
درت في 3 ما غادي يوقع والو. دونك 3A inférieur ou égal à 3B. دونك 3A moins 4 إلا زدت moins 4 من هاد الجهة وزدت moins 4 من الجهة الأخرى ما غادي يتغير والو. دونك هذه هي F de A وهذا هو F de B. ألوغ عندي A inférieur ou égal à B وبينت بأن F de A inférieur ou égal à F de B. Alors F est croissante sur R. يعني في المجال R كامل غتكون une fonction croissante. هذا تطلع. ناخذ المثال الثاني G de X عندي moins racine de X. Alors أول حاجة ندير l'ensemble de définition. DG عندي هنا نجد المربع كاين تحت منه X. دونك X خصو يكون un nombre positif. دونك غتكون يكون DG هو 0 plus l'infini. غنحاولوا نشوفوا التأثير. Soit A et B appartiennent à R plus. C'est-à-dire ناخذ غير من 0 plus l'infini. Donc عندي A un nombre positif et B aussi un nombre positif. Et غادي ناخذ A inférieur ou égal à B ونشوف الصور ديالهم ولا لي زيماج ديالهم. حنا كنعتبروا A أصغر من B ولا B أصغر من A وكنحاول نشوف لي زيماج ديالهم كيفاش غادي يكونوا. دونك نحاول دابا نشوف لي زيماج. يعني ليماج ديال موان راسين A يعني G de A. شوف G de A avec G de B. دونك راسين A عندي A و B دي نومبر بوزيتيف. دونك ممكن نحطهم تحت الجدول المربع ما كاين حتى شي مشكل. إلا ضربت في ناقص واحد غادي يتقلب ترتيب. دونك موان راسين A غتكون أكبر من موان راسين de B. دونك F de A لقيتها أكبر من F de ماشي F باردون G اللي هي لا فونكسيون G de B. دونك لقيت بأن G de A أكبر من G de B بالرغم من أنني يعني اعتبرت بأن A أصغر من B. Alors G est décroissante sur l'intervalle 0 plus l'infini. Donc, نشوفوا deuxièmement le taux de variation أو معدل التغيرات. هذا هو ممكن نعرف به لا فونكسيون واش غتكون croissante ولا décroissante. غنشوفوا دابا le taux de variation. Donc, deuxièmement le taux de variation. F une fonction numérique et df son domaine de définition. يعني عندي ناخذ واحد دالة F و le domaine de définition تاعها هو TF. Le nombre T ou cette expression TF c'est le taux de variation اللي كيتسمى معدل التغيرات باللغة العربية. هو F de X moins F de Y. X et Y ce sont deux nombres de DF. واحد جوج أعداد من DF. Donc F de X moins F de Y sur X moins Y est le taux de variation de la fonction F كيتسمى معدل التغيرات. المهم انا اول حاجه كنحاول نحسبو نبسط هاد العدد ومن بعد كنشوف لو سين ديالو. سي تي هاد لو طو الا كان ان نومبر بوزيتيف دونك اف اي كرواسونت سور لانترفال اي. يعني في واحد المجال اللي داخل اللي ضمن دي اف اولا ممكن ناخذ بصفه عامه في دي اف كامله. سي تي انفيريور او ايغال ا 0 دونك اف اي décroissante sur I. Si t supérieur strictement à 0, donc f est strictement croissante sur I. Et si t inférieur strictement à 0, donc f est strictement croissante sur I. Donc غناخدو واحد لابليكاسيون كيفاش ممكن نحسبوا هاد لو طو دو فارياسيون ونشوفوا ديك الساعه لا فارياسيون تاع لا فونكسيون تاع قلنا. Étudier la variation des fonctions suivantes. F de x, donc, on a f de x égale moins 2x plus 4. أول حاجة دائما نحدد شنو هي الدي اف. هنا ما عندي لا راسين ولا رقم في حاجة، دونك الدي اف هي r. نحاولوا دابا نحسبوا سوا x et y ممكن ناخدو a et b ما كاين حتى مشكل appartiennent à R. نزيد هاد لو كاري نحيد جوج الأعداد. Donc T le taux
de f, اللي هو f de x moins f de y sur x moins y غادي يساوي. كنحاولوا دابا يعني كنحاولوا نحسبوا هادشي اللي كاين، كنحاولوا نحسبوا f de x c'est moins 2x plus 4 et f de y moins غندير موان الأحسن باش ما تخطئوش فتحوا قوس ونحط f de y moins 2y pardon ici مابقاش كيكتب مزيان moins 2y plus 4 sur x moins y. Donc c'est moins 2x plus 4 plus 2y moins 4. Vous voyez, sur x moins y. Donc, plus 4 moins 4 غادي تمشي وغادي نعمل بموان 2. إلا عملنا بموان 2 هذه مع هذه غتمشي، نعمل بموان 2 تبقى لي x موان y. دائما الهدف فاش تجيو تحسبوا دائما هاد لو طو دو فارياسيون حاولوا الفوق تعملوا باكس موان y باش تختزلوا بها. دائما فوق ما تكونوا كتحسبوا واحد لو طو دو فارياسيون. دونك انا عملت هنا بناقص جوج بقات لي اكس ناقص y. الناقص مع الناقص راه غترجع هنايا بلس. دونك غادي نختزل بهم غادي يمشيو. دونك غادي نلقى هنايا موان 2 et moins 2 inférieur strictement à 0. Donc f est strictement décroissante sur R. صافي. الحالة الثانية أو الدالة الثانية. دونك عندي g de x égale à x au carré plus 1. Donc d de g aussi c'est R. Soit نحسبوا le taux de variation x, y appartiennent à R au carré. Donc t de g égale g de x moins g de y sur x moins y. Donc c'est g de x, c'est x au carré plus 1 moins y au carré plus 1 sur x moins y. Donc غادي نلقى x au carré plus 1 moins y au carré moins 1. تختزل plus 1 moins 1 غتمشي تبقى لي x au carré moins y au carré. C'est une identité remarquable. Donc c'est x plus y fois x moins y sur x moins y. أنا دائما كنقولوا نحاولوا نلقاو x moins y الفوق باش نختزلوا بها دائما. دونك غتمشي هذه مع هذه تبقى لينا غير x بلس y. دونك خاصني دابا نشوف لو سيني ديالو، يعني امتى غادي يكون هذا لو نومبر بوزيتيف امتى غادي يكون نيجاتيف. هنا عندي لا سوم دي دو نومبر. دونك الا كانوا بجوج بهم بوزيتيف غادي يكون لو نومبر بوزيتيف. دونك غنشوفو هنايا sur 0 plus l'infini. يعني في هذا المجال اللي هو ضمن دي جي. دونك x غادي يكون ان نومبر بوزيتيف اي y حتى هو ان نومبر بوزيتيف. alors x plus y est positif. Donc g est croissante sur 0 plus l'infini. Sur moins l'infini 0, x est inférieur ou égal à 0 et y inférieur ou égal à 0. Donc, نزلكم شوية لتحت. Donc, x plus y
دونك غادي يكون واحد النومبر اللي هو بوزيتيف. الوغ جي est décroissante sur moins l'infini 0. دونك غادي تكون هاد الداله غادي تكون تناقصيه في موان لانفيني 0 وغتكون تزايديه من 0 حتى بلس لانفيني. Donc, troisièmement, je vous le tableau de variation d'une fonction numérique. Donc, le tableau de variation est un tableau, sur lequel on représente la monotonie d'une fonction f. يعني على داك الجدول كنحاولوا نمثلوا التغيرات نتاع واحد الداله. حنا كنلاحظوا بان قلت لكم غير امثله بسيطه باش نفهموا. سي اف est croissante sur R, الا كانت عندي واحد الداله اللي croissante sur R، دونك هنا كندير الانترفال اللي غندير فيه هذيك لا فارياسيون، وهنا كنمثلها بالسهم للفوق لحقاش croissante sur R. الا كانت ديكرواسون دونك غادي ندير واحد السهم متجه للاسفل. غناخذوا كمثال هاد الداله اللي خدمنا دابا، اللي درناها دابا نحاولوا نديرو لها لو طابلو دو فارياسيون. دونك هاد الداله عندي لو طابلو دو فارياسيون دو جي غادي يكون بحال هكا. دائما انا كنبدا بحال هكايا. دونك هنا عندي الانترفال الفوق اكس، الانترفال عندي من موان لانفيني حتى بلس لانفيني، لان دي دو جي كما قلت دابا هي ار. انا هنا عندي من 0 بلس لانفيني الي كرواسونت، ومن موان لانفيني 0 اي ديكرواسونت. دونك هاد الداله كتغير، يعني لا مونوتوني ديالها كتبدل في الصفر. دونك غادي نحدد هنا الصفر صافي. وغادي نحاولوا نحسبوا جي دو اكس. نسيت هنايا جي دو اكس عندي جي دو اكس هي اكس او كاري بلس 1. جي دو 0 جي دو 0 عندي هي 0 او كاري بلس 1 هي 1. دونك جي تاع صفر هي 1. من موان لانفيني حتى لصفر عندي اون فونكسيون ديكرواسونت. دونك هنايا جي دو اكس، دونك غادي يكون لو طابلو بحال هكا. وهنا كندير جي دو 1 اللي هي 1، يعني هاد الداله كتهبط حتى لعند 1. جي دو 0 باردون اللي هي 1. ومن بعد من 0 حتى لبلس لانفيني كتكون كرواسونت، يعني غادي تكون بحال هكا. كنتمنى انني نكون فدتكم في هذا لابارتي هذه. نتلاقاو ان شاء الله في الجزء اللي جاي من ورا هذا ان شاء الله باش نشوفوا الجزء الاخر اللي هو لا فالور ماكسيمال اي لا فالور مينيمال دون فونكسيون نيميريك. والسلام عليكم ورحمه الله.